كسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب، إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله. السلام عليكم إخوتي وأخواتي ورحمة الله وبركاته. أصحبكم الليلة في رحلة جديدة على طريق التحرر من أغلال العقل، أفتتحها بالتوكل على الله سبحانه. أسأله أن يرينا الحق حقا حتى نتبعه، والباطل باطلا حتى نجتنبه، وألا يجعلهما علينا متشابهين فنتبع الهوى بغير هدى منه، ويجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سنتناول في هذه الحلقة نماذج من فتاوى الفقهاء واضحة الفساد عقليا وقرآنيا، نتناولها باعتبارها مصاديق عملية من أقوال الفقيه التي إن رددنا عليها يكون ردنا ليس على الفقيه فحسب، بل ردنا عليها رد على الله كما يزعمون، ثم يجعلنا ويجعل كل من رد عليهم أو سيرد عليهم مستقبلا على حد الشرك. قد نتجاوز أو نتفهم تحول حرمة التقليد المذموم إلى جواز بالجدل التاريخي بإسباغه مسوغا عقلانيا في استثناءات خاصة لفئات خاصة من عوام لا يحسنون القراءة ولا التعلم والتعقل والبحث، كما قال الشيخ الطوسي، وكما هو لسان الرواية المسماة بالاحتجاج المرسلة ضعيفة السند، فللعوام أن يقلدوه. اللام متعلقة بفعل محذوف تقديره يجوز للعوام، ولو كان واجبا لقالت فعلى العوام، ليكون فعلها المقدر يجب، إلا أننا لا يمكننا أن نتفهم انتقال الحرمة المعللة بمقاصدها وطروء استثناء الجواز لفئة محدودة إلى وجوب تبطل الأعمال أو تقبل بها، كما لا نتفهم هذا التحول الخطير في التفريعات على أمر التقليد تسلل كاستثناء وجواز ليستلزم قضايا أخرى أخطر وأوسع. إن الفقيه صار مشرعا مقلدا في كل مساحات الحياة التي أعطى الله الناس العقول لتصريفها، لا يسأل عن دليله ولا عن دليل ولايته وسلطنته، لدرجة أن يكون الراد عليه ردا على الله. هذا التهاوي لا يمكن قبوله تنزيها لدين الله تعالى ولكرامة العقل وصيانة لفقهائنا الكرام أنفسهم. قد يتساءل متسائل: لماذا نفعل ذلك؟ ونجيب بأن بيان خطورة فكرة الرد على الفقيه رد على الله في واقع الأفكار يستدعي عرض نماذج عملية لكي لا تكون الفكرة نظرية بلا شواهد واقعية تعزز فهم المشكل الذي نعاني منه. فبمثل هذه الأفكار الكهنوتية الميتة الراد على الفقيه راد على الله وهو على حد الشرك بالله تردت الأمة وتخلفت. نحيا الانهيار النفسي
الذي يشوه المنطق ودواعي الشرف. لكن جل إخواننا وأحبتنا لا يدرك ولا يريد الاعتراف بهذه الأزمة، وإن استشعر وجودها وخطرها راغ إلى منطقة أمانه النفسي ومكمنه المريح، واستمر جريا على عاداته ونمط حياته وكأن شيئا لم يكن، بل إنه يزيد تطرفا بعبور حواجز الريبة والخوف والانحياز الكامل ضد كل من يريد صحوته قبل فوات الأوان، فيوغل مقتحما دروبا لا يعرف نهاياتها وخواتيم أعمالها، بلا روية، بلا خوف، بلا تقوى، بلا تفكر في العاقبة، بلا حسابات صحيحة، بلا تمحيص للرأي في الشبهات حيث تتداخل سبل الهدى والضلال. فكيف يفكر المرء في الاقتراب من الله وهو يبتعد عمليا عنه، يعمل بفتاوى لا توصله إلا إلى سراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده ووفاه حسابه، والله سريع الحساب. حين يكفر بكفاءة عقله وسلامة فطرته وهما هبات الله ويستغني عنها مقلدا أمر خاتمته ومصيره الأبدي بيد رجال يصيبون ويخطئون وإن كانوا صلحاء علماء، وهم في كل الأحوال لن يحملوا من وزره مثقال ذرة، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا للمساءلة والحساب. ما أكثر حفر الضلال وبؤر المغامرات المتقابلة، وما أشبه الأوهام المضللة للعقول والمغامرات العقائدية بالخمر والميسر، وإن كثيرا منا عالقون فيها تقليدا، ونظن أننا في الوجهة الصحيحة من الطريق نحو خالقنا وأنفسنا. بفتاوى الرجال والمرويات يتم تشويه منطقنا، الحرام يصبح حلالا والحلال يصبح حراما، والقيم تتحول لمفاهيم هلامية لا طعم لها ولا لون ولا ثبات في الواقع، نجيرها لمصلحة الأنا الفردية أو لمصلحة الطائفة، وهو تجيير ينتج تطبيقات كلما أوغلنا فيها أبحرنا مبتعدين عن الله، أبحرنا مبتعدين ضالين عن مرافئ الأمان إلى لجج بحر الازدواجية التي نتشدق ليلا ونهارا باتهام الغرب بالابتلاء بها قولا وعملا. وقد قيل: لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. هكذا نرى أننا لن نكون من الصالحين ما لم نكن كذلك، أي مقلدين عالقين في الوهم. أليس هذا ما يتم تلقيننا به من خلال لغة الفقه ومروياته؟ فتلك المرويات تعبر عن نفسها بأقوال في لباس فتاوى عدائية تلبس على الناس دينهم، تدعنا دعا لنار الجاهلية، مستأسدين في معارك الذود عن الطائفة والمذهب وغرور الوهم بأننا مجاهدون نذود عن بيضة الإسلام وحياضه، فنكون إما قاتلا أو مقتولا.
ماديا أو معنويا لا فرق. القاتل لأخيه في الإسلام أو الإنسانية بطل عند جماعته وطائفته، والمقتول شهيد عند طائفة أخرى من المسلمين. النصح لله ولرسوله واجب على كل مسلم. إن أخطأ فقيه أو أخطأ سفيه فالقول حقه، ولكن في مقابله للعاقل حقوق لا يجب أن يتخلى عنها، فله القبول أو الرد أو النقد أو الصمت. وقد تناولها أخي الأستاذ عيسى الشارقي في برنامجه مرايا اكتشاف الذات المؤمنة. أخي الكريم، أختي الكريمة، لنستعرض شواهد من أقوال الفقهاء والعلماء وكل المدرسة التي ترى في الرد على الفقيه رداً على الله، ونبين أثرها في واقعنا. الشاهد الأول: الفقيه حاكم ورئيس مطلق. يقول محمد رضا المظفر في كتابه عقائد الإمامية المقرر للتدريس في حوزة النجف تحت عنوان عقيدتنا في المجتهد: وعقيدتنا في المجتهد الجامع للشروط أنه نائب للإمام عليه السلام في حال غيبته، وهو الحاكم والرئيس المطلق، لهما للإمام في الفصل في القضايا والحكومة بين الناس، والراد عليه راد على الله تعالى، وهو على حد الشرك بالله. مثل هذا التصريح هناك كامن بين طيات الكتب الكثير. يقول: الفقيه هو الحاكم والرئيس المطلق، يقول فيسمع ويأمر فيطاع، وهذا مقتضى الرئاسة المطلقة. فمن رفعه لهذا المقام السامي؟ أليس هذا ما ننكره من الحكام الظلمة الذين يصادرون حريات الناس وكراماتهم؟ بلى، هذا ما ننكره، وسننكره من كل إنسان يؤله نفسه ويجعلها فوق النقاش والجدال بالتي هي أحسن. وقد ذم القرآن هذه المرجعية الأحادية التي تحتكر الرشاد والهدى ولا تقبل السؤال في نموذج فرعون. ففرعون ليست قصة نتسلى بها، وإنما فكرة نتقي بها الشرور. الفرعونية داء له واقع قابل للتحقق في كل حين. ما أريكم إلا ما أرى، وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. زعم الرشاد وصرح بأنه يريد رشاد قومه، وهذا الزعم يأتي دائما لتمويه رغبة النفس بالسلطة والجاه والسيادة. هذا داء علاجه في التواضع. حتى أمير المؤمنين كما ذكرنا في حلقة سابقة صرح بأنه لا يرى في نفسه فوق أن تخطأ، وطالب الناس بقول الحق له. فهل ثمة حيرة في تضليل نموذج علي عليه السلام على نموذج فرعون؟ ليس ردنا هذا ردا على الله، بل رد على المظفر رحمه الله والقائلين بمقولته. ليس ردا على الله ولا ردا على رسوله ولا على أحد من أوليائه، بل عودة بالفقيه لموقعه كإنسان يقدم فهمه للدين واجتهاده بكل حرية لخدمة الناس، وليس معصوما ولا وكيلا عليهم من الله ولا ناسخا لعقولهم، يخطئ ويصيب.
الشاهد الثاني: الطفلة دمية جنسية يجوز الاستمتاع بها. لا يجوز وطء الزوجة قبل إكمال 9 سنين، حرة كانت أو أمة، دواما كان النكاح أو متعة، بل يجوز وطء المملوكة والمحلل كذلك. وأما الاستمتاع بشهوة والضم والتفخيذ فجائز في الجميع ولو في الرضيعة. السيد الخوئي: مسألة: لا يجوز وطء الزوجة قبل إكمال 9 سنين، دواما كان النكاح أو منقطعا. وأما سائر الاستمتاعات كاللمس بشهوة والضم والتفخيذ فلا بأس بها حتى في الرضيعة. تحرير الوسيلة، السيد الخميني. مسألة: لا يجوز وطء الزوجة قبل إكمال 9 سنين، دواما كان النكاح أو منقطعا. وأما سائر الاستمتاعات كاللمس بشهوة والتقبيل والضم والتفخيذ فلا بأس بها، ولو وطأها قبل إكمال 9 ولم يفضها لم يترتب عليه شيء غير الإثم على الأقوى. منهاج الصالحين، السيد السيستاني. أفتى بذلك في الرسائل العملية السيد الخوئي والخميني والسيستاني، وهم قامات علمية جلية وأئمة رشد وصلاح، ولو بحثت ستجد أمثالها في رسائل علماء آخرين. وهذا المقام لا ينفي أن الفتوى هي نموذج فاضح لخلل فقهي متسلل من جذور تاريخية خاطئة مستعصٍ على الاستيعاب والفهم. ومن أين بدأ ذلك؟ وكيف تشابهت أحكامهم؟ بدأت منذ بدأ التقليد واجبا وعمل العام باطلا في رسالة السيد اليزدي قبل قرن، وصارت تستنسخ مسائله كدين محمد صلى الله عليه وآله. فهذه هي العروة الوثقى: لا يجوز وطء الزوجة قبل إكمال 9 سنين، حرة كانت أو أمة، دواما كان النكاح أو متعة، بل لا يجوز وطء المملوكة والمحلل كذلك. وأما الاستمتاع بما عدا الوطء من النظر واللمس بشهوة والضم والتفخيذ فجائز في الجميع ولو في الرضيعة. الفقهاء يفترضون ويستحدثون مسائل كالاستمتاع بالرضيعة ويفتون فيها بناء على الفرض المذكور، ثم تقليدا تنتقل الفتوى فقيها ينقلها عن فقيه بلا تمحيص، حتى تسربت لمعظم الرسائل العملية وإن تفاوتت الصيغ. أليست هذه عبادة لموروث الآباء؟ وهل الرد عليها رد على الله أم تنزيه لله ورسوله عن الظلم والعبث وإباحة التحرش الجنسي بالصغيرات وسلب خياراتهن وحقوقهن في الحياة؟ ابحث عن السبب في المرويات، وفتش في مرويات زواج الرسول صلى الله عليه وآله من السيدة عائشة تحديدا. يروون أنه عقد عليها طفلة ابنة 6 ودخل بها طفلة وهي ابنة 9 سنين. أليس هذا ما يروونه؟ من دس هذا التشويه على رسولنا الكريم ذو الخلق العظيم ليلوث استقامة سيرته؟ وكذا قالت الشيعة عن سن فاطمة عليها السلام ودخول علي عليه السلام بها أنها بسن 9، وكلاهما خاطئان عقليا وتاريخيا وسننيا. لكن الخطأ يصبح دينا، ثم تقوم آلة التشريع للبناء عليه وإنتاج أحكام وعقائد وحقوق وفلسفات، والرد عليها
راد على الله لا منزه لله. المتعصبون يدافعون عن فتوى الاستمتاع بالرضيعة وكأنهم يدافعون عن القرآن والدين. يقول أحدهم: لو سلمنا بندرة وقوعه، إلا أن ذلك لا يمنع من اتفاق وقوعه، والأحكام الشرعية مجعولة على الموضوعات المفروضة. بدل الاعتراف بخطأ من افترض وأفتى يتهربون، وهذه مصيبة عقل التقليد الذي يشتغل بتلميع الزيف، وهي أكبر من مصيبة الفتوى نفسها. القرآن اعتنى بتوجيه الأسئلة نحو قضايا ابتلاء حقيقي تدفع بالعقل للسمو والحياة للتطور، بينما يغرق الفقه في الخيالات. قارن بين من يسألونك في القرآن وتوجيهاته وبين الأسئلة التي درجت عليها مدرسة التقليد، تجد الفرق واضحا. فهل الرد على من يقول بالتمتع بالرضيعة رد على الله؟ قطعا لا، بل هو تنزيه لسيرة رسولنا وديننا العقلاني الروحاني الإنساني، ونفي الظلم عن الله بتشريع هذا التحرش والظلم. الشاهد الثالث: الشيعي اللئيم خير من الإنساني الأمين. نورد نماذج من الفتاوى السياسية، وإلا هي كثيرة في شأن الانتخابات، حيث سئل المرجع الفقيه الميرزا جواد التبريزي رحمة الله عليه: إذا قطع المؤمن بأن ترشيحه لنفسه يوجب تضييع أصوات الموالين ونجاح مرشح غير موالي، هل يجوز له ترشيح نفسه مع وجود المرشح الشيعي الذي يطمئن باجتماع أصوات الشيعة عليه، إذا كان ذلك المؤمن الثاني ينفع الشيعة؟ الجواب: لا يجوز له ترشيح نفسه في الفرض المزبور، والله العالم. وللعلم فإن لفظة المؤمن في اللغة الطائفية التاريخية البائدة، أو التي نرجو أن تبيد، تعني الشيعي الاثني عشري، والمخالف تعني مطلق مذاهب غير الشيعي. سؤال: في الدائرة الانتخابية الواحدة يكون هناك من المرشحين مخالفون وشيعة، فهل يجوز إعطاء المخالف مع وجود الشيعي المتدين، أي إعطاء صوت الناخب؟ 2. إعطاء المخالف مع وجود الشيعي الفاسق. 3. إعطاء المخالف مع وجود الشيعي العلماني. الجواب: لا يجوز الانتخاب إلا إذا كان المنتخب شيعيا يخدم الشيعة، ولا يصوت على قانون مخالف لمذهب الشيعة. ولو وجد شخص جامع لهذه الصفات وجب انتخابه عند الدوران بينه وبين غيره، إلا مع وجود من هو أقوى منه وأرفق، والله العالم. هذه الأجوبة تختزل الأمة، وهي محور القرآن الأساسي في الطائفة الشيعية، فالمرشح من الطائفة الأخرى لا يجوز انتخابه، وهو يعني ضمنا أنه خارج من الأمة. يقول الفقيه الذي ردنا عليه رد على الله الشيخ التبريزي: لا يجوز الانتخاب إلا إذا كان المنتخب شيعيا يخدم الشيعة. هذا مضمون لا يتناسب مع إسلام القرآن، إسلام الأخوة والمصالح العامة المشتركة. ففي الانتخابات لا يذهب الناس لانتخاب إمام جماعة ولا قاضي ولا فقيه تقليد، لكن السائل هكذا سأل:
فهل يجوز إعطاء المخالف مع وجود الشيعي المتدين؟ فما الذي تفعله مثل هذه الفتاوى في الناس؟ وأي أثر تترك على عقولهم وفرص تلاقيهم واجتماعهم تحت مظلة جامعة؟ وأي سياسة للوطن ترجى بكل تلاوينه ومذاهبه وملله؟ وأي قسط وأي عدل وأي عقل سينتفع به؟ وأي وثوق وتعاون على بر وتقوى ومصلحة وطن ومواطنين؟ وأي أمر جامع وكلمة سواء تنشد إذا أسسنا شرعيا بما لا رد عليه للتفرق بالسياسة وتمزيق الأوطان أيضا. لقد عقدت هذه الفتاوى الأمور الفطرية التي يدركها الناس بالبداهة. بماذا يفسرون صحيفة المدينة التي كتبها رسول الله صلى الله عليه وآله وقد وقع عليها كل مكونات مجتمع المدينة، مسلمون ويهود ومسيحيون وغيرهم؟ لا نجد لها أثرا واضحا في فتاواهم، اللهم إلا اللمم. فهل كانت هذه الصحيفة خارجة عن دائرة الإسلام بالمطلق؟ نسأل مرة أخرى، هل مناقشة مثل هذه الآراء السياسية التي تسللت العقول بلبوس الفتوى والرد عليها رد على الله ورسوله وأئمة الهدى؟ قطعا لا، إلا أن يثني عطفه جهول أو مكابر هربا من الإذعان للحق. الشاهد الرابع: تنجيس الناس وتكفيرهم. قال الشيخ ابن نوبخت رحمه الله، وهو من متقدم فقهاء الشيعة وأكابر متكلميها، في كتابه الياقوت في علم الكلام المسمى فص الياقوت: دافع النص كفر عند جمهور أصحابنا، ومن أصحابنا من يفسقه، إلى آخر كلام. ونقل هذا النص كثيرون، منهم الشيخ يوسف البحراني في كتابه الحدائق، والسيد الخميني في كتاب الطهارة، ومكارم الشيرازي في دروسه وغيرهم. وقال العلامة الحلي في شرحه: أما دافع النص عن أمير المؤمنين عليه السلام بالإمامة فقد ذهب أكثر أصحابنا إلى تكفيرهم، لأن النص معلوم بالتواتر من دين محمد صلى الله عليه وآله، فيكون ضروريا أي معلوما من دينه ضرورة، فجاحده يكون كافرا، كمن يجحد وجوب الصلاة وصوم شهر رمضان. الحدائق الناظرة، المحقق البحراني. لاحظ أن كل من لا يؤمن بالنص على علي عليه السلام كوصي لرسول الله وخليفة من بعده فهو كافر. ثم يتوسع شارحا التعامل مع هؤلاء الكفار الأنجاس في حال التقية قائلا: لا يخفى أنه على تقدير القول بالنجاسة كما اخترناه، فلو ألجأت ضرورة التقية إلى المخالطة جازت المباشرة دفعا للضرر، كما توجبه التقية في غير مقام من الأحكام، إلا أنه يتقدر بقدر الضرورة فيتحرى المندوحة مهما أمكن. بقي الكلام في أنه لو زالت التقية بعد المخالطة والمباشرة بالبدن والثياب فهل يجب تطهيرها أم لا؟ فماذا كان جواب المحقق البحراني على وجوب تطهير ثياب من خالط من لا يؤمنون بأن عليا عليه السلام منصوص أنه الوصي؟ نكمل كلام الشيخ الفقيه: إشكال ينشأ من حيث الحكم بالنجاسة، وإنما سوغنا مباشرتها للتقية،
وحيث زالت التقية فحكم النجاسة باق على حاله فيجب إزالتها إذ لا مانع من ذلك. ثم تذيل الفتوى والله العالم. الحدائق الناظرة، المحقق البحراني. وإليك مثال آخر في تنجيس خلق الله. لا إشكال ولا شك في نجاسة المشركين، بل نجاستهم من الضروريات عند الشيعة، ولا نعهد فيها مخالفا من الأصحاب. وكذا لا خلاف في نجاسة الناصب، بل هو أنجس من المشرك على بعض الوجوه. كتاب الطهارة، السيد الخوئي. طبعا ليست كل هذه آراء كل فقيه، وليس بالضرورة أن تكون معمولا بها، فهناك فقهاء مجددون وتوحيديون ومؤلفون للأمة ويصونون إلفتها ويتنصلون من هذا التطرف والظلم، لكنها موجودة على مستوى التأصيل والفقه في كتب تدرس أو تعتمد، ومن أنتجها هو مدرسة الفقه للعوام، وهم مراجع تقليد، وما زالت تعمل نتائجها في العقل التقليدي في الملايين عملا واعتقادا لتشرخ الأمة وتديم نزيف شاخب جراحها. هذه المسائل الفقهية التي نجست وكفرت الناس أفواجا وأخرجتهم من دين الله أفواجا لاختلاف إما في الأصول المصطنعة أو في الفروع، تنتمي لمدرسة التقليد التي يدعي أصحابها أن الراد عليهم راد على الله، وهو على حد الشرك. ألا يستدعي هذا الرد والنقد والمناقشة لتنزيه دين الله وحماية الأمة ودماء الناس؟ هل الراد على مقولات التنجيس، وهي رأي ظني خاطئ لمناقضته جوهر الدين ومقاصد التنزيل، راد على الله؟ قطعا لا. الشاهد الخامس: اكذب وابهت وأنت مثاب. إليك بعض المسائل التي تسوغ لنا العمل بحرام الله ونظن أننا نتقرب لله. سؤال: هل يجوز الكذب على المبدع أو مروج الضلال في مقام الاحتجاج عليه إذا كان الكذب يدحض حجته ويبطل دعاويه الباطلة؟ السيد الخوئي رحمه الله: إذا توقف رد باطله عليه جاز. سؤال: وهل يجوز سب أهل البدع والريب ومباهتتهم والوقيعة فيهم؟ السيد الخوئي: إذا ترتب ردع منكر على تلك فلا بأس. صراط النجاة، الميرزا جواد التبريزي، الجزء الأول، الصفحة 447. علما بأن السيد الخوئي كما أوردنا في حلقة سابقة قال بضعف مروية: إذا رأيتم أهل الريب والبدع من بعدي فأظهروا البراءة منهم وأكثروا من سبهم والقول فيهم والوقيعة وباهتوهم، لكننا نراها حاضرة في فتاواه. فهل هذا الحضور في الفتاوى إلا التزام حرفي بما جاء في المروية؟ وهو ليس بدعا من الفقهاء. راجع كتب الفقه سترى شبيها لها، لأنهم كما قلنا ينقلون عن بعضهم وهو تقليد متبع، ويستدلون بروايات مكذوبة فقط لأنها تخدم قشر المذهب لا جوهره، كالمزعوم من المسمات صحيحة داود بن سرحان عن الصادق عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وآله، المروية في الكافي، وكلها كذب صريح على الأطهار، لا أنها ضعيفة فحسب. ثمة نزعة خطيرة في فتاوى مدرسة التقليد تستبعد القيم
وتسوغ العمل بمبدأ الغاية تبرر الوسيلة رغم لمزها بمخالفيها وتعييرهم بها. هذه المدرسة تأخذ بمرويات يعدونها ضعيفة وغير معتبرة، وهي في جوهرها مخالفة للقرآن والعقل والأخلاق والفطرة، ولكن حين الإفتاء نراها حاضرة ظاهرة كعقيدة راسخة أقوى حضوراً من كل القيم والمبادئ التي تمثلها رسول الله في واقعه مع الولي الحميم والعدو المخالف. فهل أشكل على الفقهاء أن نبيهم كان الصادق الأمين مع الجميع، وأنه رحيم رؤوف بالجميع باخع نفسه لهداية الناس أجمعين، وقد لامه الوحي على ذلك؟ هذا نبي الإسلام، نبي القيم، فلماذا يعطلون عظيم أخلاقه بمرويات ضعيفة ومكذوبة؟ يقول نبينا صلى الله عليه وآله: إنما أقضي بينكم بالبينات والأيمان، وبعضكم ألحن بحجته من بعض، فأيما رجل قطعت له من مال أخيه شيئا فإنما قطعت له به قطعة من النار. ينهى عن تغليف الباطل بمنطق الحق، فكيف جاز للفقهاء أن يفتوا بجواز الكذب والبهتان والسب وغيرها بحديث ضعيف؟ وهل الرد عليهم في مثل هذه الفتاوى وهذه الأقوال رد على الله؟ قطعا لا. نتساءل: لماذا نفتي بالسب والكذب معتمدين على مرويات مكذوبة وواضح جدا تناقضها ومخالفتها لأخلاق أهل البيت عليهم السلام، ولا نفتي مستندين على مرويات نعرف أنها متوافقة مع أخلاقهم عليهم السلام؟ مثل عن محمد بن الفضيل عن الإمام موسى بن جعفر عليه السلام قال: قلت له: جعلت فداك، الرجل من إخواني بلغني عنه الشيء الذي أكرهه، فأسأله عنه فينكر ذلك، وقد أخبرني عنه قوم ثقات. فقال الإمام عليه السلام لي: يا محمد، كذب سمعك وبصرك عن أخيك، وإن شهد عندك 50 قسامة، أي أقسموا، وقال لك قولا فصدقه وكذبهم، ولا تذيعن عليه شيئا تشينه به وتهدم به مروءته، فتكون من الذين قال الله عز وجل: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الشاهد السادس: تسويغ القتل وخيانة الأمانة. يروي في الأنوار النعمانية للسيد نعمة الله الجزائري أن علي بن يقطين وهو وزير الرشيد قد اجتمع في حبسه جماعة من المخالفين أي غير الشيعة، وكان من خواص الشيعة، فأمر غلمانه وهدوا سقف المحبس على المحبوسين فماتوا كلهم، وكانوا 500 رجل تقريبا، فأراد الخلاص من تبعات دمائهم، فأرسل إلى الإمام الكاظم عليه السلام، فكتب عليه السلام إليه جواب كتابه بأنك لو كنت تقدمت إلي قبل قتلهم لما كان عليك شيء من دمائهم، وحيث أنك لم تتقدم إلي فكفر عن كل رجل قتلته منهم بالتيس، والتيس خير منه. كفر عن 500 إنسان يا علي بن يقطين ب500 تيس. أي استهتار بالأرواح وبقيمة الإنسان تكرسه هذه المروية؟
وأي إهدار للكرامة الإنسانية وانتهاك لحرمة الدم بتسويغ قتل 500 نفس، وقد حرم الله قتل نفس واحدة إلا بالحق. فهل الرد على هذه المروية وعلى رواتها وناقليها من علماء وفقهاء راد على الله وعلى رسوله وأئمة الهدى؟ ألا يحق لكل عالم وكل عاقل وكل شيعي وسني أن يرفضها ويتيقن كذبها ووضعها لمآرب فتنوية خسيسة؟ الشاهد السابع: انتقاص المرأة. سؤال: هل يجوز للمرأة ترشيح نفسها؟ وهل يجوز لها المشاركة في التصويت؟ لا يجوز لها أن ترشح نفسها ولا التصويت لامرأة أخرى. نعم، التصويت لرجل صالح يعلم أنه يعمل على ما ذكرناه في الفرض المتقدم فلا بأس، والله العالم. صراط النجاة، الميرزا جواد التبريزي. لقد بان عبر الزمن تخلف مثل هذه الأقوال. غير الفقهاء آراءهم في مشاركة المرأة. الواقع شاهد على تبدل مزاج الفقهاء وفتاواهم في هذا الشأن، لكن المرأة ما زالت تعاني من وطأة الفقه الذكوري في مسائل أخرى. فأين شرع الله؟ وهل الراد على مثل هذه الفتاوى راد على الله وهو على حد الشرك كما يزعمون؟ قطعا لا. نكتفي بهذه النماذج ونترك للباحث الجاد الواعي اليقظ المتحرر من سطوة الطاغوت أن يعمل عقل الرعاية ويتسلح بمشرط النقد ليقف بنفسه على نماذج أخرى، فالكتب تعج بأمثالها تنزيها لله تعالى ودين نبيه الأمين. أيها الأحبة، بمثل هذه الأفكار الكهنوتية الميتة الراد على الفقيه راد على الله وهو على حد الشرك. تردت الأمة وتخلفت وصرنا نحيا الانهيار النفسي الذي يشوه المنطق ودواعي الشرف. لا تفك عقد المكاره إلا بالاعتراف بأن ثمة مشكلا في الواقع، ثمة أزمة عميقة نحياها. بمقدورك أن تنام وكأن شيئا لم يكن، لكن الحقيقة وإن دست في التراب وطمست زمانا فهي تظهر ولو بعد حين، كبذرة أضعناها وكذبنا بشأنها فاستيقظت في التراب لتفصح عن نفسها وعن كذبنا بعد حين. لا خروج من الأزمة إلا بالاعتراف بها والتطهر من أسبابها وخبث بذورها. إنكار الأزمة إطالة لأمدها ليس إلا. دمتم سالمين، ونلتقيكم في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر أغلال العقل لا يكون إلا بعودة الانفتاح على قرآن السماء المهجور. وقال الرسول: يا رب، إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.